واليوم جيت وياكم بهذا الفيديو كلش مختلف، لان هنا راح تشوفون جميع الشركات العالمية والاستثماريه، وتحديدا انا بشركه نفط ميسان، وراح اشوفكم معرض هذا المعرض الدولي للطاقة والاستثمار، ونشوف شنو موجود بداخله. طبعا هاي الشغلات اللي قدامكم انتم يجوز اول مرة راح تشوفونها، اللي هي اغلبها يستخدم بالعمليات والمجال النفطي، ومصنعه من عده شركات عالمية وتكون اسعارها باهظه. هسه هنا تحديدا نشوفكم مشاركة صناعة الرخام ومعمل البلوك الخاص بالعتبه. هذا البلوك يستخدم بالواجهات، السعر ماله الوحدة 1750. ويجوز انتم اول مرة تشوفون هذا البلوك الاحمر والاصفر، وهاي قدامكم ادوات الجلسة الخاصة ومعرفة نظافة البيئة. طبعا هاي المواد اللي جاي تشوفونها هاي مواد التصفية خاصة بالنفط. وهسه هنا وصلنا يم شركة ديالي، اللي هي هاي الشركة افضل صناعة صينية درجه اولى، وموجودة عندهم جميع الادوات والمعدات، منها الدرين والكوسره، وخصوصا هاي المكناسه مال التنظيف. وطبعا اكثر شيء ينطلب ويضيع اللي هو الشاقوك. وهسه هنا نختم لكم بهاي الكافتيريا الموجودة هناك، اللي هي انت راح تطلب من يومهم تريد قهوة مثلجه او تحبها ساخنة، واذا حار بحار بعد احسن، واذا تشربن اثنينهن راح تقعد هنا وزن. حبايبي بالنهاية لا تنسون الاعجاب، انتظرونا في فيديو جديد.